السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، اما بعد۔ آج کا ہمارا ٹاپک گردوں کے امراض کے حوالے سے ہے، یعنی شیطانی معاملات سے گردوں کا متاثر ہو جانا اور علاج کرنے کے باوجود مریض کو عافیت نہیں ملتی۔ ہمارے تجربات میں یہ گردوں کے امراض کے جو مسائل ہیں، وہ گردے فیل ہوں یا درد گردہ ہو یا سوزش گردہ ہو یا ریحی گردہ ہو یا گردے کی پتھری ہو، یہ ہمارے تجربات میں زیادہ تر نظر بد اور حسد کے معاملات میں پیدا ہوتے ہیں۔ نظر بد اور حسد کے معاملات میں گردوں کے مسائل کے پیشنٹ ہم نے زیادہ دیکھے۔ ایسا سمجھ لیں 10% جادو کی وجہ سے اور آسیبی معاملات کی وجہ سے گردے متاثر ہوئے، کئی ایسے مریض دیکھے گئے، اور زیادہ تر ہم نے مریض جو دیکھے وہ نظر بد اور حسد کے اندر مبتلا تھے، جن کے گردوں کے اندر یہ معاملات ہو رہے تھے۔ تو ایسے میں ہم نے العین والحسد کا بڑا جامع رقیہ ڈالا ہے، ہمارے چینل پر موجود ہے، انشاءاللہ ڈسکرپشن میں ہم لنک ڈال دیں گے، تو جو بھائی سننا چاہے وہاں سے اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سنیں، صبح شام، اور ساتھ اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے گردے کے اندر پتھری ہو یا گردے کے جو بھی مسائل رہیں گے، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ وہ ختم ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح جس کو بھی گردوں کا قدیمی مسئلہ ہے یا گردوں کا شیطانی معاملہ ہے، تو وہ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کرے، تو انشاءاللہ ہم کچھ صورتیں، کچھ آیات، کچھ دعائیں بتائیں گے۔ اس رقیے کے ساتھ، العین والحسد کے رقیے کے ساتھ، ان دعاؤں کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے اور پانی پر دم کر کے اس پانی کو پیے، تو انشاءاللہ العزیز وہ گردے فیل ہی کیوں نہ ہو، ان گردوں کے حوالے سے ڈاکٹر نے یہ کمنٹ پاس کیوں نہ کر دیا ہو کہ آپ کے گردے فیل ہو چکے ہیں، ناکارہ ہو چکے ہیں، گردوں کو چینج کرائیں، تبدیل کرائیں، تو ایسے گردے بھی اللہ کی توفیق سے، اللہ کے اس بابرکت کلمات سے چل پڑے ہیں۔ تو انشاءاللہ جس کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے تو ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کرے گا انشاءاللہ، تو ہم انشاءاللہ اس کو وہ آیات سینڈ کر دیں گے۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، باوضو ہو کر رقیے کو سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفاثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون۔ اس رقیے کو سنتے سنتے ایک حصہ دودھ، 2 حصہ پانی لے کر اس پانی کو بھی رقیہ سنتے ہوئے درمیان میں پیتے جائیں،
इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक से अगर इस अमल को करेंगे तो पतरी वाला मामला होगा। अगर वो ख्वाह तिब्बी हो या रूहानी हो तो पतरी वाला मामला भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी दौरान रुक़िया सुनते हुए ही उम्मीद है बारकल्लाहु फ़ीक वो खारिज हो जाएगी इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر فانفجرت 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 اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر فانفجرت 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 اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر فانفجرت اضرب بعصاك الحجر
اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر فانفجرت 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 منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فقل اضرب بعصاك الحجر فقل اضرب بعصاك الحجر فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت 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 وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر بعصاك الحجر بعصاك الحجر بعصاك الحجر بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر اضرب بعصاك الحجر بعصاك الحجر فانفجرت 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 منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاضر. أعيذك بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاضر. أعيذكم بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاضر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاضر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما تجدون وتحاضرون. أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجدون وتحاضرون. أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجدون وتحاضرون. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر
بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بوجه الله العظيم. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس منه شيء لا شيء أعظم منه وبكلمات التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسمائه الحسنى ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وضرع وبرع ومن كل شر ومن كل ذي شر لا أطيق شره ومن شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته إن ربي على صراط مستقيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أوتادا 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 والجبال أوتادا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أرساها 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 أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها أخرج منها ماءها ومرعاها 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 والجبال أرساها والجبال أرساها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. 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 ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. فيذرها قاعا صفصفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها. ذلك يوم الخروج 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 ذلك
ذلك يوم الخروج ذلك يوم الخروج ذلك يوم الخروج قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين